اليوم ناخذكم مشوار على سد الكفرين. صار لي 3-4 أسابيع ما نزلت، وأكيد هسه في طين ومي بعد الشتوية والسد معبى، وأتوقع راح يكون مليان ناس هناك. جو اليوم كتير خرافي، فيها غيوم خفيفة لطيفة. الجو أتوقع 13 درجة الحرارة، مش برد مش شوب، بس زي ما انتم شايفين يعني أنا دفيان حاليا. بتوقع تحت يكون في كثير ناس، لأنه بالعادة الناس بعد منخفض أو بعد شتوى دائما بتنزل تحت، لأنه المنطقة غورية بيكون شوي شوب، فالناس تنزل تتدفى تحت. احنا بمنطقة بعد عراق الأمير اسمها الحامدية، تقريبا بعيدة عن بيتي حوالي ثلث ساعة. مسافة سد الكفرين كلها من وادي السير خلينا نحكي، أو من الدوار الثامن حوالي 29 ل 30 كيلو. يعني إذا ماشي على هذا زي ما أنا ماشي حاليا بدك ساعة زمن. هاي وصلنا سد الكفرين. نسوي سندويشة ناكل، بعدين ننطلق للحياة مع الشباب. هناك الشباب عم تلعب، هسه بنروح عندهم. الأغراب تفعفلوا من الطريق.
برد، صار كثير برد وهواء، فكمان شوي حرك نروح على البيت. باقيكم فيديو ثاني.